الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد طبتم وطاب لقاءكم وتبوأتم من جنة الله منزلا تفسير رؤية شرب عصير القصب في المنام من يرى أنه يشرب عصير القصب في المنام والله أعلم علامة على السعادة القدمة له في حياته رؤية شرب عصير القصب في المنام علامة على راحة البال التي يتمتع بها صاحب الرؤية حلم السيدة المتزوجة بعصير القصب في المنام علامة على الأمنيات والأحلام التي تصل إليها رؤية المطلقة أنها تشرب عصير القصب في المنام تكون إشارة على الرزق والمال الحلال والله أعلم من يرى في المنام أن الميت يطلب عصير القصب علامة على الأعمال الصالحة التي يقوم بها صاحب الرؤية رؤية طلب الميت عصير القصب في المنام علامة على الخير وصلاح الأحوال لصاحب الميت والله أعلم رؤية قصب السكر للميت في المنام علامة على طلب الميت الدعاء وذكر محاسن الميت أمام الناس والله أعلم من يرى في المنام أن قصب السكر تحول في يده وأصبح يابسا أو قطع من المعدن الزهب والله أعلم علامة على الحسنات الكثيرة التي يقوم بها صاحب الرؤية رؤية أعواد القصب اليابس في المنام والله أعلم علامة على الخراب والقرب الشديد الذي يعاني منه صاحب الرؤية حلم أعواد القصب أصبحت يابسة وقام صاحب الرؤية بعملها عكز يعني عملها عكز يتعكز عليها علامة أنه يسير في طريق الموت والله أعلم حلم القصب اليابس في المنام يكون دليل على الفقر والقهر الذي يشعر به صاحب الرؤية تلك الأيام من يرى في المنام زراعة القصب علامة على تغيير الأحوال إلى أفضل خلال أيام حلم القصب المزروع الأخضر في المنام يكون دليل على السعادة والأفراح القادمة من يرى في منامه القصب المزروع تكون إشارة على زوال الهموم والمشاكل من حياة صاحب الرؤية والله أعلم تدل رؤية القصب المزروع في المنام تكون علامة على التخلص من بعض الهموم والمشاكل في حياة صاحب الرؤية من يرى في المنام أنه يقوم بتقشير القصب علامة على الأموال الكثيرة التي يحصل عليها صاحب الرؤية رؤية تقشير القصب في المنام علامة على تحقيق الأمنيات والوصول إلى الأهداف الفترة المقبلة رؤية تقشير القصب في المنام يكون دليل على الخيرات القادمة والرزق الواسع من يرى في الحلم تفسير رؤية تقشير القصب علامة ودليل على الخيرات وانتهاء الأزمات من حياة صاحب الرؤية لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم ولا تنسوا قراءة سورة طبارك الذي بيده الملك كل ليلة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته